يلا يلا. يا ريت تروحوا بيكون على الانستغرام عشان ما عندي يعني كثير. في تغير بسيط في الجودة. هذول ارمي بدل ال medkit ولا ايش؟ قصدي bandages bandages. يعني رائعة، يعني 20 ميجا بكسل كانت جدا هيك اياها، ولكن هذيك فيها مميزات يعني وهي فيها مميزات ثانية. فان شاء الله تعجبكم الصفحة، ان شاء الله ان شاء الله رح نحاول نصور. رح نسوي Sky Base. شكرا شكرا كثير لكم. مشترك 1 مليون. يلا ابلش ابلش انت يا ابني. رائع، 1 مليون مشاهدة، صراحة مبسوط. أول معانا شاب أوكراني غير اسمه لأيفان سيدني، عنده بالمدينة الشركة حكت أول غيروا اسمها ايفون 7، بدنا نعطيهم ايفون 7. فراح هيك عصفنا بينه وبين نفسه، حكى تغيير اسمي. أما ايفون 7 عندنا بمنطقتنا عندهم يعني حقت 450 دولار. فقال والله انها يعني هو فقرر الاخر من غير اسمه، فراح نظام يعني راح غير اسمه، راح الشركة حكى لهم فالناس كلها استغربت انه معقول هالدرجة تطبيقك صحيح، يعني كل حقتنا 150 اشتغل نحكي شهر شهرين لحد تشتغل 6 اشهر وغير اسمه مدى الحياة لايفون 7. صراحة هذا يعني اخواته واهله ما كانوا بيعرفوا بعد ما غير اسمه، فانصدموا كثير كثير عشان غير اسمه، كلهم هيك بهدلوه بس الخبر الثاني معانا عن حلو. ومعي هاي القنابل الدخان ومعي القنابل اللي قاعد هذول على السريع. خالي خالي. بعرفش. لا لا ولا حدا قاعد بيطلع علينا اصلا. لا اصلا بيطلعوا لنا اذا طلعوا علينا. الخبر الثالث معنا عن بنت على اليوتيوب اخر فترة بتصل مقاطعها كثير كثير كثير. يعني نحكي كثير، صارت تنشر مقاطع فيديو يعني اخر فترة تنشر كثير عم تحكي ما بعرف شو، فالناس اكثر من في ناس عم بيطلع علينا. طيب انا بشجع البنات يعملوا مثلها، ما ياكلوا يعني بالمرة عشان يصيروا. طيب يعني مثل ما قلت لكم توقعوا عريضة لليوتيوب. بسم الله الرحمن الرحيم. بتعاني من مرض خطير جدا لازم انها تتعافى منه، تتوقف نهائيا يعني كيف ما بتاكل. فالعمة شافتها على التلفزيون طبعا المستشفى توقف كتر ما جوعت حالها، يعني حكت انه انا ما بحكي للبنات انه ما ياكلوا او يجوعوا حالهم، يعني انا ما حكيت شيء، انا عملت فيديوهات عادية بس مش الناس اللي وقعوا العريضة وبدهم ياكلوا بس يعني لا هي عم تشجع البنات علشان يتعافوا ما تصير اسرع. يمكن 2 على 2 ولا ايش؟ ممكن. هذا انا اللي زتيتها. انا عندي فكرة، شاكن نسوي هيك هيك، اضرب. محلاها الحظ. سلام. 2 على 4، 3 على 4 احنا. زدت عليه من الدخان. بنفعش لانه صاروا. ما انت قلت لي اضرب. لانه اذا ضربت على الارض يمكن نتدمج. هون هون الزلمه اللي مش عم يتدمج. فوت على الزون.